ما كاينش شي حاجة سميتها الهاتف النقال يتشرى الوليد باقي كيقرا في الاعدادي ولا كيقرا في التحضير في الابتدائي. الثانوي التاهيلي نعبر، ماشي حق مكتسب، نعبر. الى الدري شارب عقله ممكن، الا باقي الدري شي شوية ما مزكيش لا شريف، ما ندخلش العدو عندي. غتقول لي ولا هادشي فيه القسوة وقسى ليزدجر، ومن يك محبا يقسو احيانا على من يرحم. علاش ملي كتشوفي الوليد الصغيور غادي ينقز من الشرجم كتمشي تجري وتجريه من رجلو باش تعتقيه؟ هادشي فيه حد لحريته ولا فيه قسوة عليه حيت جريتيه من رجلو، او ما خليتيهش يدير داكشي اللي بغا، او لا خايفة عليه يتعقد، او لا غيموت الدري، غيموت هنا بدنيا خفتي عليه. اما يموت قيميا سلوكيا تربويا اخلاقيا عقديا هنا ما خفناش عليه. اذا قيمة الرحمة من خلالها ينظر.